السلام عليكم، تحياتنا لكم في كل مكان. Alger، السلام عليكم خوتنا في جميع انحاء الوطن وخارج الوطن، في الزنايق، في الحومات. تحية لكم كاع رجال، كاع خوتنا، ولاد فاميليا، بنات الفاميليا، خوتنا اللي تبعونا. تحية كبيرة للجيش الوطني، خوتنا في الحباس، تحية لكم. موسيقتنا يدخل الحباس، من الناس قاعد تسمعنا في الحباس، تحية لكم، ربي يطلق سراحكم ان شاء الله. جميع انسان راجل في هاد البلاد تحية ليه، وجميع واحد زامل نيكم ماليه. السلام عليكم. الحرب نيكمك، هذه هي. جميع حاجة تقيس البلاد، تقيس السيادة الوطنية، انا نقول لك نيكمك من الاخر، هذه هي. اللي ما عجبوش الحال على الفيديو اللي حطيته البارح، روحوا لسبيستون، سبيستون قناة شباب المستقبل، روحوا لسبيستون وشو هضروا معاهم. حنا على يا زبي، انا كي قلت لك بلي انا من بكري قرينا عليها، ولا ماشي جاو ماشي قيداونا باش نهضروا عليها، ما غلطش. كي كنت في دبي نهار الحرب درت لكم فيديو، قلت لكم حنايا الصحراء الغربية قرينا عليها بلي هذه بلاد اسمها الصحراء الغربية، وهاي ليك الخريطة. وين قرينا عليها؟ قرينا عليها في المسيد، قرينا عليها زي سبيستون تاعنا. روح حاسب سبيستون يا زبي، روح حاسب سبيستون، راه نحي اليهودي من بلادك، نحتشوني يماك. تحية الرجال، انا عندي خوتي رجال تماك وزعامهم ما يحبوش الدل هكذا، وصرفها كيما تحب. واللي يحب الحرب on est là، وحدين نيكم كاع. هذه تحية الجزائر، جميع قحبه تهز السيادة الوطنية نيكم موك من الاخر. هذه جميع قحبه حبت تقسم ولا دير كاش فتنة ولا دير مؤامرة، تقعدوا لنا فوقو من اليوم الدين باش تفهم من الاخر. بويكا صاحبي، هاك تعرف بويكا، حيط حيط، وجد الRPG، وجد RPG، وهاك تعرف هاي باينة. المغول، حط المغول، سلحهم وحطهم عند السحالي مليح. Voilà واش كاين تاني؟ صح ياسر خويا، هادي ما تحبوش الحقيقة، ما تحبوش الحقيقة. حنا ماذا بينا نكونوا خوا خوا، ماذا بينا نعيشوا bien، ماذا بينا حنا نتحدوا كامل، ليبيا، تونس، الجزائر، موريتانيا، المغرب، الصحراء الغربية، نكونوا يد وحده ونديروا الدينار الذهبي ونعيشوا bien ونديروا اتحادات. بصح انتم نقوشه، انتم ما تعشروش، انتم في وسطكم اليهود، انتم اليهود جاو عندكم لتماك حبوا يدير لكم الارض تاعكم يا الزبي. ما ريكلاميش، جيت ريكلامي على الزبي. انا درت لك فيديو تاع سبيستون، روح حاسب سبيستون، روح خرج اليهودي من ترابك نيك امك، فهمت؟ انا ما نحبوش الدل، هذه هي. وتحية فلسطين والعرب كاع الطاين من الاخر، بلا راب وبلا حتى clash وبلا والو، هذه غير فيديو تاع سبيستون درت لكم هكذا يا الزبي. واش كاين؟ تحبوا الحرب نيكوها، هاي الحرب نيكوها، هاي الو الشنق نيك لا حتشوني يما من الاخر. ورا المشكل حبيتو خوا خوا مباي باينة، احشموا على روحكم، حنا نحبوكم ونقدركم، انتم خوتنا. بصح الخاوه اللي تخون الاخ اللي يخون خوه نيكمو، هذه هي من الاخر. انا نهار تلقى يهودي هنايا ويدور فيه، تلقى صهيوني يدور هنا في drapeau تاع اسرائيل، تما كان نحي السروال وندور à pied برا مليح هكذا. جماعة نهار تلقى يهودي يجي هنا يطالب بالارض تاعو، وانت وحنا ساكتين كي القحاب، حنا ما نزيدوش نهضروا. هذه هي، بلا ما تشقى اسرائيل الصهيوني وفي الحدود. هادو الناس يقول لك ادوني نحارب في فلسطين، انا نحكي دوك على les Algériens، ادونا نحاربوا في فلسطين، ادونا نحرروا غزة، ادوني ندير الزبي انت حراقه، تعرف تروح ما قدرتش تحرك فلسطين. في الصهيوني راه في الحدود، ربك راه في الحدود تاعك الصهيوني. انت باش تروح فلسطين نيك على الصحراء، نيك اخدم عام تاعك ولي بجندي ونيك على الصحراء وسطالي وحرر فلسطين باش تفهم. رانا في حرب، اللي يغلط نيكولو يماه من الاخر. واش حبيتي الزبي عريان تدخل عليا عريان؟ شكون يرفد السلاح؟ اختك ترفد السلاح. ها ولا اللي يغني لي ورده سقيتها وما براتش زبي، ولا لي ولا ماميدو يرفد السلاح. نيك امك، حنا اللي نقابلون هذه بلادنا. هذا قحنقوشه المستعمر كي يدخل بلادك يجي ينيك لك اختك وخالتك، فهمت؟ سما الناس اللي تعس عليك في القرارط وزبي تعس لك على اختك ويماك، فهمت؟ Bien sûr ندعمهم. تحية الجيش الوطني الشعبي من اليوم الدين، وتحية خوتنا les Algériens المقودين في جميع انحاء الكره الارضية من الاخر. ونيكو les comptes، تنحوا اليوتيوب، تنحوا الزبي، نعاود نوض. شت الشعر نيكو بال tondeuse يعاد يفطن كيما حبيت. signaler واش كاين؟ نحكوا في الحقيقه، ما تحبوش الحقيقة انتوما، انتوما ما تحبوش الحقيقه. هذه هي. بكري الزبي الرجال كي جاب التراب هذا ورجعتوا كام، انتوما كنتو سمحتوا في حتشون يما. روح حرر سبته ومليله وملي ولا واسمها، تمنيكوش بينا. تحيا الجزائر، واللي ما عجبوش الحال نيكمو. هاي هكذا تساعدكم دوكا. حاشا، استغفر الله يا ربي. وهذا ال live ان شاء الله العائلات ما يشوفوش هذا ال live. هذا live تاع بواهر، live تاع كازيرنات، live تاع حباسات، live تاع ارض، live تاع بلاد. فاهم؟ اللي ما عجبوش الحال لا يبينه. وتحيا مولوديه الجزائر. البيك حواني، البيك عطاو له وسام شرفي، محمد السادس تاعك مدلو وسام شرفي يا الزبي، فهمت؟ تمنيكوش بينا، فهمت؟ نهار نلقى نهار طيح انت المحمد السادس نهضروا. حنا بكري الزبي، حنا نحاربوا الحق ونهضروا في الصح، وواقفين مع الشعب تاعنا وكابرين في وسط الشعب تاعنا، وعشنا الميزيريه، دقنا الميزيريه. قحبه ما دار لي في الدنيا هذه، طلعت وحدي ونجحت وحدي وما نحبش على بلادي. وانا اللي جابوني شهداء نقوشه، حنا جابونا الشهداء، انا وليت حفيد شهيد النقش، فهمت؟ ماشي كيف كيف. وبلا ما نروح لفرنسا، فرنسا تجي عندي انا الزبي. هذه السيادة نيك امك الجزائري، الزب واقف وين تحب وكيما حبيتو رانا هنا. المهم قناة شباب بالمستقبل. المهم تهلاو في روحكم وهاي باينة. الله يهدي الجميع ان شاء الله. وتحيا فلسطين، فلسطين الشهداء، وتحيا جميع واحد يتبع فينا، جميع واحد راجل زعيم ونزيه وراه فاهم الرسالة تاعي. وملي جميع واحد يديه النيف على بلادو، ما يخليش اليهودي يجي ينيكلو اختو في بلادو، هذاك راجل وصاحبي وخويا، ويجي نهار ويبان الحق. وتحيا الجزائر، وتحيا جميع واحد حر خويا، جميع واحد ما يحبش على بلادو. تحيا الجيش الوطني، تحيا خوتنا اللي في الحباس، dédicace ليهم، ربي يطلق سراحهم ان شاء الله. خوتنا les jeunes طالعين، les sportifs، الكيافه، جميع انسان راجل ما يحبش على بلادو وزعيم، تحية ليه. اما جميع خاين ان شاء الله مصيبة، ان شاء الله ما تربحش والجرب يعدي. والسلام عليكم ورحمة الله.